السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله غادي نحضر معكم واحد lunch box ديال بنتي اللي غتمشي للمدرسة. دابا هادي بقيت الغدا، والصراحة انايا درت ليها الغدا ديالها تغدات، وهذا lunch box ديالها غتديه معاها، يعني ضروري كما عارفين في المدرسة الوليدات كاع كيجيبوا lunch box ديالهم، وضروري خاصك حتى ديري ليها ولو القليل كما كنقولوا، ولو شي حاجة قليله، يعني المهم خاصك ديري ليها، ما تخلاش شي هكا في المدرسة. كما شفتوا انا كان عندي هنا كرواسه، يعني petit pain او كرواسه او اللي كان. في العادة انا كندير لها شوية ديال الخبز ديال الدار وبزيت العود، ولكن دابا قلت غنبدل ليها اليوم وندير لها شوية كرواسه وشوية درت معاها حداها شوية ديال اللوز. الصراحة يعني احسن حاجة ممكن دير للوليدات، يعني من داك السقاطه ديال المحل ديال دانون ديال داك، راكم عارفين داك التخربيق ديال الحانوت، يعني من الاحسن هي بنادم يبعد منه هذيك السقاطه كاع، من الاحسن بنادم يبعد منها ويدير شي حاجة اللي هي صحية الصراحة وغتنفعهم ومزيانه ليهم حتى الذاكرة ديالهم الصراحة. دابا هنا شديت انا واحد التميرات، شديتهم فتحتهم من الوسط، حيدت لهم داك العظيم ديالهم وعمرتهم بالكركاع. كي كيجي راه يا سلام. انا الصراحة يعني بلا بنتي انا كندير هاد الطريقة، كندير التمر كنعمرو باللوز اولا بالكركاع وكناكل، الصراحة راه كيجي زوين يا سلام، بالخصوص مع الصباح. ديروها يوميا مع الصباح لوليداتكم، الصراحة راه كيفتح لهم يعني كيقوي لهم الذاكرة وكينمي لهم داك العقل ديالهم الصراحة، وشي حاجة زوينة يعني صحية. من الاحسن هي ما كاينلاش تبقاي ديري لهم داكشي كما قلت لك السقاطه، من الاحسن هي يعني lunch box صحي ويكون زوين، يعني صحي يعني في جميع الحالات ديالو صراحة صحي. كنتمنى تعجبكم الطريقة اللي درت لبنتي، وشكرا على المتابعة والى يوم جديد ان شاء الله.